اليوم حابب أقدم لكم إضافة جميلة وسهلة وكتير راح تتفوق على اليوتيوبرز الآخرين. هاي الإضافة اسمها تيوب بادي. هاي الإضافة هي متوافقة مع شركة اليوتيوب. تقدر تحمل الإضافة، تكبس إما على جوجل كروم أو فايرفوكس، أوبرا، إيدج، أو آيفون أو أندرويد. كثير من اليوتيوبر الأجانب بيستخدموها عشان ينجحوا في القناة. بنروح أول إشي عشان نحمل الأداة، بنروح على install free now. راح يحولك على سوق كروم السوق الإلكتروني. نحط إضافة إلى كروم، تثبيت الإضافة. أكتر من 1,000,000 مستخدم منزلها. راح تساعدك كتير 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 هذه الأداة. تم الإضافة، بنروح على اليوتيوب، نحط ريفرش للقناة، نوافق، نحط sign in with يوتيوب، نختار اسم الحساب اللي بدنا إياه، السماح، وهيك راح يجيلك إنه تم الاتصال بنجاح. نروح على أي فيديو للقناة. طيب، زي ما انتوا شايفين هاي الأداة اللي نزلناها قبل شوي. هون راح يعطيك total views اللي هي مجموع المشاهدات. total views اللي هي نسبة المشاهدة 9000. الكومنت، التعليقات، نسبة اللايكات، نسبة الديسلايك. هنا كم نسبة المشاركة في الفيسبوك، في التويتر. هون القناة العامة 300 فيديو فيها، 2089,000 مشترك، 18 مليون مشاهدة. هون بس اقتراحات للقناة عشان تقدر تعدلهم. تاجز اللي هي التاجز الموجودة في الفيديوهات، تقدر تنسخها كوبي تو، تنسخهم كوبي تو الحافظة. وهذه هي الأداة اللي معنا اليوم. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. فينا كمان أداة تانية اسمها void q، اللي هاي الأداة void q for يوتيوب. أنا طبعا منزلها، راح أحط لكم الرابط تحت في أسفل الفيديو إذا حبيتوا تنزلوها. هي تقريبا أداة مشابهة لقناة ندخل على أي فيديو، استنى حتى تحمل الأداة. هون هذه هي الأداة شكلها. طبعا احنا نحط لوجين سينجين with جوجل، فبنختار رابط القناة اللي بدنا إياه على طول مباشر. راح يحطلنا، راح يرجعنا على القناة. نفتح على نحملها، نحط إعادة تحميل للقناة. طبعا هاي الأداة نسبة التقييم للفيديوهات 38.5%.
عدد المشاهدات، مدة الفيديو. ننزل لتحت بحكي لك ما نشرتها على اليوتيوب ولا على الفيسبوك إنها باد سيئة يعني. طيب ننزل تحت تقييم الفيديو في المشاهدات اللي هو 72%. زي ما حكينا هون تاجات الفيديو، نصائح للفيديو، إنه التوتال العنوان لازم يكون مناسب، حاطين الإكس تاجز فيها، الوصف موجود، كاز موجود، اند سكرين موجود، يوجوال تيبل لاين موجود، الربح موجود، وهكذا. وهي التاجات رقم 26 تحقيق الربح. بعطيك النسبة الموجودة هون تاجات، بعطيك برضه هون بعطيك نسبة اقتراحات تقدر تحطها على التاجز اللي هي أنا حطيتها تاجز في القناة. وهيك بنكون خلصنا الأداة الثانية. ننتقل على الأداة الثالثة اللي هي سوشيال بلاد. انتقلنا على السوشيال بلاد. تقدر من هون تبحث على أي قناة في التويتر، في الفيسبوك، في الانستغرام، في الديلي موشن، في اليوتيوب. مثلا نبحث على هل تعلم، قناة هل تعلم مثلا. هاي فيها نكبس عليها، فيها 44 فيديو، فيها 1075 مشترك. هون كانتري، هون تخصص القناة البيبول. ننزل تحت تقييمها بسالب. الربح تبعها الشهر من 88 ل6 دولار، وفي السنة من 1000 ل66 دولار. طبعا هون بعطيك كم ربحت القناة في الفيديو، في كل فيديو، وكم أجاها مشتركين. نروح على القناة تبعتها نشوف. هاي القناة، وهاي السوشيال بلاد تبعت القناة. زي ما حكينا بسالب، تربح من بين 88 دولار ل6 دولار. ترتيبها، وهون نسبة المشاهدات وربحها في السنة. هون كم أجاها مشتركين وكم أجاها أرباح. ولهيك بنكون خلصنا الفيديو لهذا اليوم. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.